مرحبا بكم واهلا وسهلا بكم من اي بلد بدون استثناء، وكنشكركم جميعا على التفاعل ديالكم وعلى التعاليق ديالكم وعلى التواصل دائما معنا، شكرا لكم. غادي نتكلم لكم اليوم، تكلمنا في حلقة سابقه، الناس اللي كتذكر شهر قبل، ça fait un mois je crois، على Nouveau-Brunswick. هذه مقاطعه فرانكوفونيه انجليزيه، يعني كيتكلموا اللغتين، اللغتين بجوج مقبولين، يعني اي واحد يعني الا كتب بالانجليزية او بالفرنسيه راك مقبول في هذه المقاطعة، الا وهي Nouveau-Brunswick. مقاطعه جميلة سهله، الشروط ديالها سهلة بالمقارنة مع كيبيك، الشروط ديالها وسريعة في الاجراءات ديالها حتى في الاقامه، لان عندها نظام فيدرالي، يعني après un an، بعد عام، عام ونص ممكن تقدم الاقامة الدائمة. برنامج فيدرالي كندي، système programme fédéral، ماشي بحال كيبيك 3 سنين وما فوق. هذا علاش كنقول سريعة وسهله، باغا ناس باش تعمر، باش تملأ البلد ديالهم. يعني ما غاديش نردد ونكرر دائما الاقوال ديالي، Nouveau-Brunswick ولا اي مقاطعه، كندا كلها محتاجه العامل البشري محرك الاقتصاد. خاصكم تسجلوا تملؤوا واحد الاستماره. كاينه واحد الفئة معينة وكاينه فئات اخرين. كاينه الفئة الاولى المعينه، اصحاب الصحه، قطاع الصحه، préposé، infirmier، infirmière، كلكم غادي تسجلوا. كاين webinaire باش كيشرحوا لكم الاجراءات وباش كتحطوا ال profil ديالكم. دائما كنصحكم تحطوا ال profil، لان كيشوفوا كي analyser لكم les profils بلا ما تعرفوا. هو هذا l'objectif ديال هاد les webinaires. En même temps كتعرفوا c'est quoi، شنو هي l'immigration، شنو هما الشروط، شنو هما في هذه المقاطعه. كيعملوا les webinaires باش يستقطبوا، ماشي الاشهار. ما باغينكش تجي سائح، باغينك تجي كعامل وتادي الضرائب وتندمج. الا بغاو السياحة راه كاينه وزارة السياحه، ماشي وزارة الهجره، باش الناس تفرق. ما كيعملوهاش هكاك هباء. وممكن انا نعطيكم واحد الاستماره. بالنسبة لكم نتوما اصحاب قطاع الصحه، خصكم اللي عنده هذا الرغبة فيه الشروط، عندكم فرصه، راه ممكن تعملوا، كيساعدوكم ديروا تعملوا باش تحصل على le permis d'exercice، رخصه مزاولة المهنة داخل المقاطعة وانت باقي في البلد ديالك. ولكن كاين اجراء، كاين واحد الاجراء غادي تعملوه. الله يخليكم ركزوا معايا كما يجب. بعض المرات كنشوف التعاليق، الناس ماشي كلشي ما كيتصنتوش المعلومة كما يجب. ما تسرعوش. كاين جوج حوايج différents. كاين ال webinaire ديالكم غتشاركوا فيه وداكشي، تحط ال CV ديالك، تحط المسائل، وكاين واحد الاستمارة غادي نخليها، كدير demande d'obtention ديال le permis d'exercice، les procédures، les démarches، وانت من داخل البلد ديالك. الناس ديال قطاع الصحة اللي كنتكلم حاليا، غنوريه لكم الطريقة كيفاش. وكاينين الناس اخرين دائما، mécanicien، اي قطاع، transport، cuisinier، l'hôtellerie، كلكم كاين webinaire تكلمت عليه، راه باقي مفتوح، ممكن تسجلوا فيه حتى نتوما وتقدموا وتضاعفوا الحظوظ ديالكم. هذا ما عنده حتى شي دخل، هاد les webinaires وهاد les salons d'emploi، de recrutement، ما عندهم حتى شي دخل. ممكن تسجلوا في 40 واحد، ما عندها حتى شي impact على le dossier ديالكم شي حاجه. راك ماشي دير une demande d'immigration في ال profil ديال Entrée express ولا في l'Arrima، non. هادو des webinaires، des rencontres، des salons، بالاحسن انك تضاعف الحظوظ ديالك. غادي ندخل الموضوع. كنتكلموا دائما New Brunswick، Nouveau-Brunswick، inscription webinaire، venez vivre au Nouveau-Brunswick، تعال للعيش ب Nouveau-Brunswick، يعني ماشي كيقولوا لك تعال للسياحه. Les infirmières، infirmiers، كلكم en forte demande. هادشي باش ما نطولش، هادشي كنقول دائما كاين طلب كبير وكبير وكبير. راه كنتكلموا وزارة ديال Nouveau-Brunswick. Le 3 فيفري خاصكم تسجلوا. الاستمارة غادي نخليها لكم. بالنسبة لاول واحد كيلتحق بالقناة كنرحب بكم. الاستمارة دائما تحت العنوان، كاين العنوان كتشوفوا ديال الفيديو، تحت منه كتلقاو الاستمارة، كتكليكيو عليها مباشره. الاسم باب كندا. ال courriel ديالكم، تكملوه، confirmer، غادي ديروا même courriel. هنا ما كملتوش. date naissance، يعني هنا كيطلبوا لك معلومات قانونية صريحه وتكون véritable، exacte، لان راه ال profil ديالك كي analyser وه. ومني كتشوفوا étoile rouge، نجمه حمراء، obligatoire، ما تخطئوش، ما تسرعوش. pays منين نتوما، l'adresse، score، لا عندك le test عملوا، عطيو ال score ديالو. ما عندكمش، حاولوا تعملوه. قدموا pour le webinaire، ولكن حاولوا تعملوه باش ملي تشاركوا وكون شي واحد شاف ال profil ديالك وبغى يتصل بك: oui، j'en ai، عندي le test، voilà. على الاقل le test en français، على الاقل عملوه، راه مهم. Terminer diplôme programme d'études de 3 ans en sciences infirmières. كنظن اغلبية فيكم اللي عنده، vous êtes des infirmiers، infirmières، راكم عملتوه. كل بلد واش فيه، المهم ان عندك الدبلوم ديال l'infirmière وداكشي، oui، yes. Terminer un programme de 1 2 ans en sciences infirmières. Après عندكم هذه تاي غادي تجاوبوا عليها: combien d'années d'expérience، كلشي غادي تكتبوه. شوف شحال عندكم من l'expérience. CNP غادي تقلبوا عليه، واش 32، 32 CNP. الناس ما كيعرفوش كيفاش، غادي ديروا chercher un CNP في جوجل، يخرج ال gouvernement fédéral وتكتب المهنة ديالك، يعطيك ال CNP exact، حيت كاين sage-femme، كاين infirmière clinicienne، bachelière، infirmière auxiliaire. كل البلد ديالكم شوفوا le terme ديالو كيفاش يعطيكم وحطوا le CNP comme il faut. What is your statut؟ يعني هنا كندا Entrée express، اللي عنده يحط ال profil ديالو. Intéressé à immigrer au Canada، بالنسبة لكم نتوما من خارج الوطن، خارج كندا. الناس les étudiants هنا ممكن تقدموا. Titulaire d'un permis G، permis travail، réfugié حتى هم، résident permanent حتى هو، citoyen canadien حتى هو. لان ممكن انا في كيبيك ونمشي لنوفو برونزويك، ما كنحتاجش لهادشي كله، ولكن نعرف c'est quoi infirmier، infirmière، حتى تعرف معلومه، ماشي هذا هو المهم. Aux exigences sélection courriel، bon، choisis une option، oui، je comprends، وغادي ديرو s'inscrire. ما نطولش عليكم. هذه بالنسبة les infirmiers، infirmiers، préposé، مساعد ممرض، sage-femme، كلكم. غادي ندخل معكم الموضوع الثاني، هو هذا كنا تكلمنا عليه: secteur forestier، mécanicien، mécanicien، conducteur، الناس ديال les machines lourdes، lift، كيف كتقولوا lift عندنا وانتم chariot élévateur، lift نتوما، opérateur، opératrice des machines، كاع les métiers اللي عندكم من اي دولة خص يكون عندكم الدبلوم، اللغة تتواصل، ويكون عندكم preuve ديال l'expérience. هادشي كنكررو، ثلاثة الحوايج يكونوا عندكم. غادي تقدموا وتسجلوا في ال webinaire. ها هو كنت خليتو لكم، même chose، نفس الشيء. يعني غنخلي لكم trois formulaires اللي غادي تردوا معايا البال. هذا بالنسبة للناس خارج، ماشي خارج la santé، الصحه. وتعاودوا je comprends وتعملوا yes، I agree، sauvegarder، suivant. غتكملوا l'autre page، لان غادي يطلب لكم ال CV ديالكم، la lettre présentation، المعلومات كلها. انا راك عارفين هذا يعني gouvernemental، كتشوفوا نوفو برونزويك كدير ال ministère d'immigration. ما غاديش نسجل شي حاجة انا ما مهتمش بها، وما غاديش نعطي fausse information، ما يمكنش لي. يعني هنا غادي نوقف، انا كنوريكم comme une simulation. Les infirmières، هذا راه مهم والناس ما عارفينوش: formulaire de contact pour le IIN، prise en contact de، اما تعملوه بالفرنسيه او بالانجليزيه. Nurse، find your balance in New Brunswick. يعني غادي تشوف l'équivalence ديال داك الدبلوم ديالك وتحاول تاخذ des informations، contact، باش يعملوا لك les démarches ديال معادلة الشواهد والمهنه ديالك comme infirmier، infirmière، préposé، sage-femme، كلكم هادو هي des infirmières au bloc spécialisées. كل chaque pays وكيفاش عنده le statut ديالها. ممكن تعملوها. Situation ديالكم، vous êtes madame، monsieur، vous êtes docteur، professeur، حتى les médecins. Nom، prénom، email، pays citoyenneté، منين نتوما، مغرب، Algérie، تونس، موريتانيا، مصر، انت في الاسبان، في اي بلد كتب ال pays citoyenneté، الجنسية ديالك. عندك جنسية اسبانية وانت عايش، انت مغربي وعايش في اسبانيا كمثال، bon، عندك جنسية اسبانية غادي دير citoyenneté لو بغيتي باش كتسافر، citoyenneté espagnole ولا française. اما لا انت résident، يعني راك مقيم وعندك ال passeport juste marocain ولا algérien و tunisien وعايش في الالمان. غادي تمشي بالجنسيه ديالك اللي كتحتفظ بها. عندك جوج، شوف انت اش غادي تختار، هذا هو المهم. pays، citoyenneté، aucun ما عندكش، حيت كاين les réfugiés وداكشي ما عندهم sans statut. كاين بزاف الحوايج. la langue، anglais، français، bilingue، واش كتتكلمهم بجوج. test langue passé، واش دوزتي ما دوزتيش، ها هو كله. autre، هادشي كله غادي تعمروه، c'est gratuit. هادشي كله كنعطيكم des formulaires gratuits. Envoyer. هادشي راه كاينين الناس المكاتب وشي وحدين في هاد الميادين راه كيبيعوك باش كيقول لك غادي نعمل لك un service d'équivalence ونعمل لك، وكتخلص واحد 500 400 دولار. ونفس الامور اللي غادي نعطيك انا دابا كتشوف فيها غادي تخلص عليها بواحد الطريقة غير مباشره. حنا كنعطيكم معلومة مجانية وقانونيه ورسميه. راك كتكلم مع ministère ديال l'immigration ديال Nouveau-Brunswick. Envoyer، وغادي يجاوبوك باش كتعرفوا l'équivalence. Trouvez votre équilibre au Nouveau-Brunswick. وهذه راه طريقه من الطرق باش pour pénétrer le marché de travail dans le secteur de la santé في Nouveau-Brunswick. هذه من les étapes مهمين، لان راه كياخذوا معاك contact، كتدخل معاهم: voilà، je suis docteur، je suis médecin، je suis une infirmière، je suis. كيدخلوا معاك contact، كيعطوك le statut ديالك. هادشي gratuitement، مجاني. En même temps كتشاركوا في les webinaires وكتضاعفوا حظوظكم، لان une forte demande. كنتمنى هادشي كله يكون فائدة لكم. قدموا وبالتوفيق ان شاء الله، وشكرا لكم من اي بلد.